Hi guys، كيفكم؟ ان شاء الله تكونوا منيح. من فيديو من جو جديد. اليوم معطينا حيكون عن Minecraft، so please ما تنسوا like، subscribe وتشير حتى كمان نزل فيديو جديد تابعوني عليه. So هذا المقطع حيكون على جزء تاني عن Minecraft، so please دعموني بال like، subscribe، يعني عم بتعب كتير لحتى اعمل مونتاج وعم بقعد اسهر بالليل لحتى اخلص الفيديو download. So please قدروا هالشي وعملوا لي like، subscribe، وخلينا نوصل لل 20 subscribe مع بعض. وخلينا نبلش بالمقطعنا عن Minecraft. وهذا المقطع حيكون كيف نزل على الكهف، وخبرتكم عن هذاك الفيديو اللي حضروا الجزء الاول، وهلا الجزء الثاني حبلش. So خلينا نبلش، يلا يا رب. So please guys، قد ما فيكم تدعموني باللايكات كون ممنونكم، وبال subscribe، اهم شي subscribe please. خي كل ما تشوف فيديو اعمل لي subscribe عليه، كلها كبسة زر يا bro. يلا خلينا نبلش. ليكو ستيف متحمس، ستيف يا حوي متحمس، بس انا غيرت له اسمه. Okay، هذا الفيديو هذا ال world يحفوت علي، انا كنت مسجل فيديو قبل وكملته هلا، كملته هلا بس انقطع ال record معي، فرجعت عدته من اول جديد، فحكمل على هال worlding. Okay، فخلينا نبلش. وبدي اجيب كاميرا، بجيب كاميرا لحتى اوصل شاشتي، حتى اوصلها على التليفون وتصير تبين الشاشة عوجهي، يعني تبين كاميرا على وجهي حتى تبين اكبر، لانه هي وصغيرة، هي وصغيرة بتطلع كتير بشعة. فناطر انا لحتى يبلش ونبلش الفيديو ونبلش اللعب. انا اصلا نزلت يعني على كهف، يعني ماشي نزلت انجا، يعني نزلت شي 4 بلوكات ووقف الفيديو معي، مش عارف شو صار. فهلا بدنا نكمل شو صاير معنا لآخر الفيديو. So let's go. Okay، انا شفت pickaxe وهو جبتهم انا. ايه هون كنا لقينا diamond. Okay، مصنعة وحدة. Okay هي، okay it's ايه هي، وصلنا هون. So نزلنا على كهف، منكم شايفين، مش عم كذب عليكم، انجا شي 5 6 block وصلت ونزلت، بس الفيديو قطع معي. لا يا ريت لو ما قطع، ويعني انا عملت له pause بس يعني حتى كمل اللعب ما زبطت، يعني ما save على ال file، فبسيطة. لا طب ليه عم بستعمل؟ خليني استعمل احسن. يلا، بتعرفوا هداك الفيديو قد ايه اخذ معي؟ ساعة وشوي لحتى نزل على اليوتيوب. يعني انا سهران ساعة وشوي على اليوتيوب انا. So يلا، عم فكر وطي صوتي انا كتير بشع، هيك احسن، احسن واكتر. بدي شي كربون because ما فينا نعمل شي بدون كربون. Okay، بفكر فوت bush، فوت bush احسن، مش هيك؟ طب بدي كربون، من وين بتجيب؟ بس فهموني انتو يا عالم، من وين بتجيب كربون؟ من وين؟ من وين بتجيب كربون هلا؟ يقطع حظي الا ما لاقي شي كربون. بعد ما لقيت، حظي بشع عم بين. مفكر انزل على الاخر. يوي، نشوف شي لاقي كربون هون ولا كربون. عرفت لون كربون حتى يصير فيكم تعملوا شمع منه. يحي، oh my God، لقيت. حظي شو حلو يا خيي، قاعد ساعة عم كسر. والسكراب زاقوا. يلا خلينا احط ايدي هون، احط اسمع عشان وانا كمان عايز ونية. يلا هو بزيادة صاروا. اوه هيدا حكي. so خليني نكمل، رح كمل قدام يا حوت push قدام احسن. هذا بيوقع علي اذا كان من فوق. شفت؟ شفت؟ Oh my god. Oh my god. Oh, nice. Nice. والله nice. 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 يلا. okay. اوه بدي عم بلش درع حالي. اوه يعني هذا الفيديو اكيد رح يخلص قريبا اذا لقيت كربون بعد او الشغلة. شو ده؟ ماشي، لاحظت شي diam، شي gold، هيك شي شغلة. بس لحقت. Oh my god, nice. اوه اوه بدي البس كل دروع، يعني بطول كل دروع لحتى لفيديو الجاي كون مستعد لحتى واجه مين؟ زومبي. يوي شايفين؟ بدي واجه زومبي، وانا للجو يلي بيربح، انا لك انا للجوي انا. يلا بدي اقتلكن. يلا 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 طيارة. هو بزيادة صاروا؟ ايه هو بزيادة. يلا هون هي الفرن. لا مش عايزها. يلا خليني ارجع الفرن. اوه خلصوا، لحقوا. فكرت خلصوا الكربون. يلا هون هون لحقوا قدامكم. اول شي بدرع هيدي او ايوه بجيبه، قولوا لي انتو هيدا او هي. عم فكر جيبه. يلا جبته. اوه يلا اول شغلة خلصنا منه. خليني اكمل على الثاني شغلة. خليني اجيب pickaxe، عايز pickaxe لانه شفتوا. يلا صار لازم بعد. لا شو ذكي شو. يلا خليني فوت، خليني فوت push تضل الاقي شي شغلة. طب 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 من وين بدي الاقي هلا انا diamond؟ يعني من وين؟ قصدي iron. من وين؟ بس قلي من وين. هيك احسن، ابغى مدرج. اوه ياي حلو الدرج طلع. nice. هيك قرب هيك. so بدي ننزل نزور هلا. خليني نحط وحدة طلع إذا لقيت شغلة. يلا خلينا نفوت هون. طب من وين عبد الله iron؟ مش عارف أفهم. فسروا لي القصة، فسروا لي القصة. انزل انزل. لاحظت شي diamond شي شغلة يمكن علي عليها الشغل. يلا طب هلا انا عن جد عن جد بدي الاقي شي diamond اعرف شو بدي اعمل. يو اكيد في شي شغلة هون، ونطلع كله من هون. يو يا خيي ما صار لازم نلاقي الشغلة. خيي وصلنا على ال bedrock بعد ما لقينا شي. يا رب يا حظ. اوه واخيرا يا bro، شايف حظي شو بشع؟ شفت حظي؟ okay okay هو صار بزيادة يمكن. لا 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 يا بزيادة، ما بديش ما بدي والله. خليني هلا اعمل ما فينا على الفرن. بدي واحدة من هنا ولا شو منيحة. انا جوي كل شي بجيبه تاكسي، انا جوي ما بيقفل ولا شغلة الا مش جايبه والله. حطوا لي، حطوا لي خشمك ولي خشمك. خليني بالوقت كمان ابرم على شي iron، طلع حالي اخلص الفيديو. يعني اذا لقينا هون فوق في شغلة. لا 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 لا. بس okay. كم iron عندي؟ بس zero 4 وهول 2 والله. خلينا نعمل راس يلا لإلي. اوه يعني بعد بدي 20، يعني بعد بدي boat boat. اوه ما حطيت دول صار حطهم هون. okay وخليني اجيب بعد pickaxe لانه اكيد يعوز. نجيب بعد ثاني من هون لانه هلا قد صار. خليني نفوت كل شي. اشو هيدا وراي؟ اشو هيدا؟ okay هلا فهمت. okay بدي فوت هلا تا ابرم على شي iron بعد تحضر سيف و boat. okay يلا خليني نفوت، يلا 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 خليني نفوت، يلا بدي الاقي الشغلة تخلص بقى. يلا يلا طيارة ما لقيت شي. ما في شي، ما في في منه. okay بس بدي iron انا، مش همني باقي اشي بقى، صار عندي كتير منهم. دخلكم ان شاء الله انا قلت مش همني باقي اشياء. ايه ايه ان شاء الله قلت مش همني باقي اشياء. oh my God شو حظي حلو، شو عملت هلا انا؟ انا هلا شو عملت؟ فسرولي فسرولي يا ولاد الله فسرولي. حظي شو بيجي، حظي شو بيجي. رجعت على المطرح زيادة. خليني اجيب pickaxe diamond، اجيب الاشياء. بتعرف هلا شو عملت؟ بتعرف شو عملت؟ بتعرفوا؟ هذا بروينا شلون. okay بدي شي diamond او anything anything anything. مش عارف واحدة ولا التاني. oh my God، شايفين؟ oh my God، حظي شو حلو. ياي، يلا يلا يلا، بس بدي واحدة diamond او قصدي iron. ليك صرت. oh my God، oh my God، بطل في بطل في بطل في iron يا خيا. حظي هلا يعني لقيت، يعني هلا لقيت انا شو اسمه ال gold، بطل في iron. اخ، بدي استقل لعبة ماينكرافت يعني عصبت منها، مش رح لاقي شيء. وليك صارت الضوء. يلا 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 يا جو، يلا يلا يلا، طيارة طيارة. واخيرا finally، واخيرا واخيرا finally. حظي شو حلو، شايف حظي شو حلو؟ شايف ربك، شايف حظي؟ قاعد ساعة عم ببرم على iron وقليل، يعني قليل كتير يطلع لي. لما اكون قاعد عم بلعب دور عادي مع رفقاتي bro ماشي بلاقي كتير، بلاقي كتير iron. بس هلا يعني عم سجل فيديو حظي بشع، بده الفيديو يجرسني قدامكم يعني عاملها مكيف فيني، عاملها مكيف فيني لانه عم سجل فيديو، لانه شو عم سجل فيديو. يلا finally في بدي ندور. يلا يلا طيارة طيارة، يلا. اوه مع 8. يلا استعد، يلا استعد ولي استعد لحتى اعمل pickaxe diamond، pickaxe silver. هو بعد الي ايه ده؟ وال boot، لا boot جبناه، لا boot بعد جبناه. يعني هلا بنجيب boot، لا اول شي بنجيب هيدا. هن هو قد 3 4 5 6 7، هودي 7. فخليني اجيب هيدا وجيب ال pickaxe وما okay هون منيح. يلا هوني هوني pickaxe، هوني pickaxe، pickaxe. طيارة بالطيارة، طيارة طيارة، وين هي؟ هاتولي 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 طيارة طيارة، شو طيارة طيارة طيارة. اوه يلا الله يزيدهم بعطي الشر. oh my God، oh my God، oh my God، شايفين حظي شو حلو يا جماعة؟ wow wow، جوي مات. يعني هلا كملت، يعني هلا خليني احضر حالي انزلوا اللي هلا نجيب واحد. هودي 6، شو شو هو 6، خدوا هودي 6. شو بتعمل 6؟ بجيب بنطلون، بجيب boot لالي. okay بقالي بس بنطلون، بقالي بس البنطلون. خليني ابرم على البنطلون على silver. طلع طلع دين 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 دين. ما لقينا شي. repair. يلا يلا يا طيارة طيارة يا جوي، طيارة طيارة. اوب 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 اوب. اخي طب ليه ما لقينا شي؟ لا يا اخي، انا يا اخي انا بحبك، بس انت ما بتحبني يا اخي. دقيقة. اوه بلا هو بحبني حوله وما بحبني ال silver، ما كنت بلاقيه بسرعة، كان ياخد معي كتير وقت. يلا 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 طيارة طيارة. okay شو guys، لقيت شي هون. لقيت جاي. okay okay. oh my god، يلا بعدين ما بشيلهم. نروح احضر اغراض هلا. بس طيارة. يلا. oh nice. تنصحوني اجيب واحد من هيدا؟ فرجيني شو هذا، ما أربعة. لا، عم فكر جيب حزار شو جيب. سيف ذهب، سيف ذهب و pickaxe ذهبية. فهمتوا كيف؟ حتى يكون عندي شي كتير حلو. وهلا بضوب ال iron وبضل الاقي شي وحدة iron تا اعملها. ياي ياي، حظ شي حلو. يلا يلا يلا، طيارة جوي، طيارة. يلا خليني خليني. oh nice. خي بطل بدي احمر يا خي، ما كتير صار. يلا بس بعدنا الشمعة وحدة. والله ما لقيتها صارت. بس من ورا الأرض بدي لاقي شي. شو ده؟ Bedrock. okay خليني شي بشيلها بهيك. so ما لقينا شي هون. so خلينا نكمل هون على الباب. يلا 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 يلا، ندرع حالنا، ندرع حالنا، ندرع حالنا شوي. خي مش عم بلاقي، مش عم بلاقي silver. ايش بعمل؟ بدي بس خي، بس بدي وحدة، وحدة بس، وحدة بس guys، وحدة guys. بدي اكتب على راسي انا محسون بحياتي. يعني انا ما بلاقي ولا حظ بلاقي شي اسمه silver يا اخي. لما اخ حياتي، اخ حياتي كتير بشعة حياتي. شو يا guys؟ حياتي شو كتير بشعة. هي عم بعتبرها هلا لاقي diamond وما لاقي silver. مع انه لازم تكون العكس، لازم كتير لاقي silver. يلا يلا يا bro يلا. اوه واخيرا. اوه خليني بعد ياخد صحة السلامة. okay guys، okay ومني الطيارة. so guys مثل ما نكون شايفين جهزت حالي، لابس تياب، وستيف مبسوط هلا لانه لابس iron، صار محرك معرق مواقف بيقولوها بالسوري. واخيرا جبت. okay guys، هذا اليوم كان مقطعنا عن Minecraft. so please ما تنسوا تعملوا like، subscribe و share، واذا عجبكم الفيديو حطوا لي like، subscribe، حطوا لي كومنتات عليهم. بطلت اعرف اقول الكلمة يا bro، قد ما بلشت جمع على ال silver. so ومثل ما عم بقول لكم، so اذا عجبكم الفيديو حطوا لي like، subscribe، ومثل ما قلت لكم بدي اوصل على 20 subscribe، so ساعدوني كتير و peace. Like a Hellcat.